السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم متتبعي الكرام. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذه الحلقه غادي نديروا اول درس في ماده الرياضيات لتلاميذ السنه الاولى اعدادي، اللي هو لونشينمون دوبيراسيون، اللي هو سلسله العمليات على الاعداد الصحيحه الطبيعيه والاعداد العشريه. ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوه باللغه الفرنسيه واللغه العربيه باش كلشي يفهم ان شاء الله بحول الله. هيا لنبدا على بركه الله. اول حاجه غادي نشوفوها هي البلون ديال الدرس. في هذا الدرس ان شاء الله غادي نشوفوا اول حاجه غنشوفوها هي فوكابولير اللي هي المصطلحات. غادي نشوفوا المصطلحات ديال الدرس المهمين في الدرس اللي خصنا نعرفوهم. اللي هو اول مصطلح هو اون اديسيون، اللي هي عمليه الجمع. كان باللغه الفرنسيه اون اديسيون. اون سوستراكسيون عمليه الطرح. اون مولتيبليكاسيون يعني الضرب، عمليه الضرب. اون ديفيزيون اللي هي عمليه القسمه. في المحور الثاني غادي نشوفوا اكسبرسيون سون بارونتيز يعني العمليات بدون اقواس. وفي المحور الثالث ان شاء الله غادي نشوفوا اكسبرسيون افيك بارونتيز، ثم ناتور دون اكسبرسيون، ثم ايضا في الاخير في المحور الاخير ان شاء الله غادي نشوفوا اكسبرسيون سو فورم فراكسيونير. اذا غادي نبداو بالفوكابولير هو الاول. غادي نشوفوا عمليه الجمع اللي هي اون اديسيون. شنو كنقصدوا بها؟ لو ريزولتا دون اديسيون سابيل اون سوم، يعني النتيجه ديال عمليه الجمع كتسمى اون سوم، باللغه الفرنسيه كتسمى اون سوم. لي نومبر اديسيوني سون لي تيرم، الاعداد اللي كنجمعوهم او الارقام اللي كنجمعوهم كيتسموا لي تيرم، يعني الحدود، الحد الاول، الحد الثاني، الحد الثالث. غادي نشوفوا اكزومبل باش تفهموا مزيان. في الاكزومبل عندنا 6.3 بلس 2.4 ايكال 8.7. 6.3 زائد 2.4 تساوي 8.7. 6.3 و 2.4 هادو كيتسماو لي تيرم، يعني الحدود. لي تيرم 6.3 الحد الاول بروميير تيرم، 2.4 دوزيام تيرم. 8.7 كيتسمى لا سوم، يعني النتيجه ديال عمليه الجمع كتسمى اون سوم. بالنسبه لعمليه الجمع دائما غادي نشوفوا لا غومارك. ملي كتكون عندنا عمليه الجمع اون بو شونجي لوردر دي تيرم دون سوم، يعني لي تيرم نقدروا نبدلوا ليهم المراكز، يعني كتبقى النتيجه هي هذا الشيء غير في عمليه الجمع في اون اديسيون. مثلا عندنا 75 زائد 29 زائد 25. هنا هادو نقدروا نبدلوا لهم، هادو كيتسموا لي تيرم، يعني كتساوي 29 زائد 25 زائد 75، يعني ممكن نبدلوا لهم المراكز، في الاخير كتبقى النتيجه هي. دونك كتساوي 29. غادي نحسبوا 29 زائد 25 هما الاولين، يعني غنبداو دو غوش ا دغوات. دونك كتساوي 54 زائد 75 كتساوي 54. غنحسبوا 54 زائد 75 كتساوي 129، يعني كتبقى النتيجه هي واخا نبدلو لوردر بور لي تيرم. الان غادي نشوفوا اون سوستراكسيون، عمليه الطرح. يعني في عمليه الطرح لو ريزولتا دون سوستراكسيون سابيل اون ديفيرونس، يعني كتسمى الفرق بين عددين ولا ثلاثه اعداد الى اخره. المهم الفرق، النتيجه ديال السوستراكسيون كتسمى اون ديفيرونس. لي نومبر كو لون سوستري سون لي تيرم، الاعداد اللي كنطرحوا واحد كنطرحوا من الاخر حتى هما ايضا كيتسموا لي تيرم. الان غادي نشوفوا اكزومبل. مثلا عندنا 9.3 ناقص 5.1 تساوي 4.2. في هذه العمليه ايضا 9.3 و 5.1 هادو كيتسموا لي تيرم. 4.2 اللي هي النتيجه كتسمى لا ديفيرونس. اما بالنسبه لعمليه الطرح دون اون سوستراكسيون on ne peut pas changer l'ordre des termes d'une différence، يعني الفرق بين جوج الاعداد ما يمكنش لينا نبدلوا لهم المراكز، ما كتبقاش نفس النتيجه. فوالا ان اكزومبل. مثلا 23 18 ايكال 5، ولكن ما يمكنش لينا نديرو
18 ناقص 23 كتساوي 5. يعني 18 موان 23 ما يمكنش لينا نديروها كتساوي 5، يعني impossible. الآن غادي نشوفو une multiplication اللي هي عملية الضرب. فعملية الضرب le résultat d'une multiplication s'appelle un produit. Les nombres multipliés sont les facteurs. Donc voilà exemple, 5 fois 2,4 égale 2. 5 et 2,4 كتسماو les facteurs et 2 كتسمى un produit ولا le produit. بالنسبة une multiplication يعني عملية الضرب on peut changer l'ordre des facteurs d'un produit. يعني ممكن نبدلو المراكز العوامل ديالنا اللي كنضربوهم، يعني لي فاكتور نقدر نبدلو ليهم المراكز. Exemple, عندنا 25 fois 2,73 fois 4 égale 4 fois 25 fois 2,73 égale غادي نديرو 4 fois 25 égale 100 fois 2,73 égale 100 fois 2,73 égale 273. الآن غادي نشوفو une division عملية القسمة. فعملية القسمة le résultat d'une division s'appelle un quotient، يعني الخارج كيتسمى باللغة الفرنسية un quotient. Exemple 25 divisé par 2 égale 2,5. 25 مقسومة على 2 كتساوي 12.5. 25 كيتسمى ديفيدوند اللي هو المقسوم ياك، و 2 كيتسمى ديفيزور اللي هو المقسوم عليه، و 12.5 كيتسمى لو كوتيان اللي هو الخارج. بالنسبة une division le quotient A divisé par B son note au C ممكن لينا نكتبو A sur B. هذه كتسمى A على B كتسمى écriture fractionnaire، غادي نشوفوها من بعد. بالنسبة une division on ne peut pas inverser le dividende et le diviseur d'un quotient. ما يمكنش لينا نبدلو المراكز بالنسبة لديفيدوند و ديفيزور، يعني المقسوم والمقسوم عليه باش ما غاديش يعطيونا نفس لو كوتيان، يعني النتيجة ما كتبقاش هي. ليكزومبل مثلا هنا 10 divisé par 4 égale 2,5 et 4 divisé par 10 égale 0,4، يعني ماشي نفس لو كوتيان اللي غادي يكون عندنا إلا بدلنا المراكز لو ديفيدوند et le diviseur. الثاني غنشوفو l'expression sans parenthèse. اولا enchaînement d'addition et de soustraction، يعني نشوفو سلسلة العمليات ديال الجمع والطرح. Donne une expression sans parenthèse avec uniquement des additions et des soustractions. On effectue les calculs de gauche à droite. يعني في واحد العملية ما فيهاش الأقواس، فيها فقط عملية الجمع والطرح، كنحسبو من اليسار إلى اليمين. يعني العملية سلسلة من العمليات فيها غير الجمع والطرح فقط، كنبداو من اليسار إلى اليمين وحنا كنحسبو. Par exemple, E égale 19 moins 7 moins 2 plus 3. C'est un enchaînement d'addition et de soustraction uniquement، يعني فيها غير عملية الجمع والطرح إلى رديتو البال. هنا في الحساب غادي نبداو دو غوش à droite، يعني غنبداو من اليسار إلى اليمين وحنا كنحسبو. يعني غادي نديرو E تساوي غادي نحسبو 19 ناقص 7 هي الأولى كتساوي 12 ناقص 2 زائد 3. E تساوي 12 ناقص 2 كتساوي 10 زائد 3. عاد كنحسبو 10 زائد 3 تساوي 13. ثانيا غادي نشوفو enchaînement de multiplication et de division، يعني سلسلة من العمليات غادي تكون فيها les opérations غتكون فيها multiplication et division. نفس الشيء غادي نديرو
donne une expression sans parenthèse avec uniquement des multiplications et des divisions. On effectue les calculs de gauche à droite. يعني إلا عندنا واحد سلسلة من العمليات بدون أقواس فيها فقط غير multiplication و division كنحسبو من اليسار إلى اليمين بحال ديال الجمع والطرح. Par exemple, f égale 6 fois 5 divisé par 3 fois 2. هنا غادي نحسبو هنا عندنا هاد l'enchaînement d'opérations اللي عندنا هنايا فيها multiplication et division. إذن غادي نحسبو من لا gauche à droite. غادي نحسبو من اليسار إلى اليمين. غادي نبداو 6 fois 5 égale 30 divisé par 3 fois 2. عاد نديرو تاني 30 divisé par 3 égale 10 fois 2. عاد نديرو 10 fois 2 اللي هي 20. ثالثا غادي نشوفو اوبيراسيون ميلونجي ملي كيكون عندنا العمليات مخلطين. يعني غادي يكون عندنا لاديسيون سوستراكسيون ديفيزيون ملتيبليكاسيون. يعني غتكون عندنا واحد لونشيمون دوبيراسيون غيكونوا فيها كاملين. Dans une expression sans parenthèse, on effectue d'abord les multiplications et les divisions. يعني إلا عندنا واحد سلسلة من العمليات فيها العمليات كاملين tous les opérations يعني فيها l'addition, multiplication, division, soustraction ما فيهاش الأقواس بدون أقواس. on effectue d'abord كنبداو بالملتيبليكاسيون et les divisions هما الأولين على حساب الأولوية على حساب شكون هو اللي سبق. يعني multiplication et division كنطبقوا عليه من اليسار إلى اليمين. إذن غادي نشوفوا لي زيكزامبل. عندنا g égale 30 moins 9 fois 3 غادي نديرو 30 moins 9 fois 3 غادي نحسبو 9 fois 3 لأن هنا عندنا ملتيبليكاسيون هو الأول. دائما إلا عندنا عملية فيها سوستراكسيون و ملتيبليكاسيون ديفيزيون إي لاديسيون كنبداو بالضرب ولا القسمة هي الأولى. عاد نديرو 30 moins 27 égale 3. فالإكزومبل الثاني عندنا h كتساوي 18 divisé par 3 plus 20. إذن أشنو غادي نديرو هنا؟ غادي نبداو ب 18 مقسومة على 3 هي الأولى كتساوي 6 زائد 20. عاد نديرو 6 زائد 20 اللي هي 26. الآن غنشوفو ليكزومبل الثالث إي كتساوي 3 مضروبة في 4 زائد 27 ديفيزي باغ 9. هنا غادي نديرو 3 في 4 ونحطو النتيجة ونديرو 27 مقسومة على 9 ونحطو النتيجة. الزائد يعني لاديسيون غنخليوه حتى للآخر. علاش؟ لأن ملي كتلقى عندنا ملتيبليكاسيون و ديفيزيون نقدرو نحسبوهم من ميم طون لأن كيتسماو لي بريوريتي. إذن هنا غادي نديرو 3 فوا 4 إيكال 2 زائد عاد نديرو 27 مقسومة على 9 اللي هي 3 إي إيكال عاد كتبقى عندنا 12 زائد 3 في الآخر اللي هي 15. هنا بالنسبة كما قلت لكم la multiplication et la division étant prioritaires on peut effectuer les deux en même temps. يعني ممكن لينا نحسبوهم في نفس الوقت إلا عندنا بحال هذا الشكل هذا عندنا multiplication عاد عندنا l'addition وعندنا division. المحور الثالث اللي غادي نشوفو هو l'expression avec parenthèse يعني العمليات بالأقواس ملي كيكون عندنا الأقواس. أولا نشوفو expression avec parenthèse. Dans une expression avec parenthèse on effectue d'abord les calculs entre parenthèses. دائما ملي كتكون عندنا واحد العملية فيها أقواس كنبداو بما بداخل الأقواس هو الأول اللي كنحسبوه عاد نديرو الحساب كما شفنا قبل. مثلا اكزومبل عندنا a égale entre parenthèses 7 ناقص 5 مضروبة في 3. يعني عندنا 7 moins 5 entre parenthèses عاد عندنا مضروبة في 3. واخا قلنا شفنا قبل باللي كنسبقوا لا ملتيبليكاسيون هو الاول ملي كيكون عندنا ميلونجي ولكن ملي كيكون عندنا الاقواس كنسبقوا الاقواس هما الاولين. هنا اذا غادي نديرو كتساوي غادي نحسبوا 7 ناقص 5 هي الاولى كتساوي 2 عاد مضروبه في 3 عاد كنديرو 2 مضروبه في 3 هي 6. بي عندنا 12 ناقص
بين الأقواس 4 زائد 3 غنسبقو ما بداخل الأقواس هو الأول، يعني خصنا نتفكو من داك القوس هو الأول، يعني غنحسبو 4 زائد 3 هي الأولى كتساوي 7، عاد نديرو بي كتساوي 12 ناقص 7 تساوي 5. بالنسبة للسي عندنا 10 مضروبة اونتر بارونتيز عندنا 5 زائد 2 في 3، يعني غادي نسبقو ما بداخل الأقواس هو الأول، يعني غادي نخليو 10 ما غاديش نمسوها غادي نخليوها حتى الاخر 10 مضروبة نسبقو ما بداخل الأقواس، ولكن داخل الأقواس خصنا عندنا فيه 3 جوج العمليات، عندنا لاديسيون وعندنا ملتيبليكاسيون. اشنو خصنا نسبقو؟ خصنا نردو البال تاني شكون هو اللي كيسبق. ملي كيتلاقى عندنا ملتيبليكاسيون ولا اديسيون ولا سوستراكسيون كنسبقو ملتيبليكاسيون هو الاول. اذا في هذه الحاله هذه غادي نديرو 2 مضروبه في 3 هي الاولى، غادي نخليو 5 زائد ونحسبو 2 مضروبه في 3 كتساوي 6. يعني في هذا remarque à l'intérieur des parenthèses on applique les prioritaires du calcul، يعني كنشوفوا على حساب الاولويه، ماشي غير اونتر بارونتيز غادي نسبقوا ما بداخل الاخوات ونحسبوا عادي 5 زائد 2 كتساوي 7 مضروبه في 3. لا، خصنا نشوفوا ثاني في داخل الاخوات نردوا البال على العمليات اللي عندنا، الا عندنا الضرب ولا القسمه كنسبقوهم هما الاولين. اذا سي كتساوي 10 مضروبه عاد نتخلصوا ثاني من داك القوس 5 زائد 6 اللي هي 11. عاد نديرو سي كتساوي 10 مضروبة في 11 اللي هي 110. هنا غادي نشوفو une remarque quand il y a plusieurs parenthèses emboîtées on commence par les parenthèses les plus antérieures. يعني الا عندنا بزاف ديال لي بارونتيز، يعني عندنا لي بارونتيز اونتر بارونتيز اونتر بارونتيز، دائما كنسبقوا لي بارونتيز اللي كاينين في الانتيريور، يعني الاقواس الداخليه، وحنايا كنحسبوا حنا غاديين وحنا كنتخلصوا من الاقواس بشويه علينا ما نزربوش، يعني كنمشيو ايطاب باغ ايطاب كنتخلصوا من الاقواس الداخليين كاع، عاد اللي تابعينهم ونطبقوا دوك القواعد اللي قلنا على حساب لي بريوريتير حتى كنتخلصوا من الاقواس ديالنا كاملين حتى كتبقى عندنا اخر عمليه. اكزومبل عندنا دي ايكال 6 بلس عندنا بين الاقواس بين العقوفات كبار اونتر بارونتيز ايضا 17 ناقص 12 مضروبه في 7، يعني عندنا اقواس داخل الاقواس. غادي غنبداو من الاقواس الداخليين كاع اللي هي غادي نحسبوا نخليو 6 زائد ما غاديش نمسوها، ونخليو دوك الاقواس الخارجيين كنخليوهم ما نمسوهمش يعني بلا ما نحيدوهم. عاد نبداو بالاقواس الداخليين 17 ناقص 12 كنحسبوها هي الاولى اللي هي 5 مضروبه في 7 كتساوي، كنخليو ثاني 6 زائد، عاد كنتخلصوا من هذا القوس دابا لان فيه واحد العمليه واحد لوبيراسيون اللي هي ملتيبليكاسيون 5 فوا 7 6 بلس 35 كتساوي، عاد كنديروا اخر عمليه اللي هي لاديسيون كتساوي 41. هنا او كتساوي اونتر بارونتيز 37 ناقص اونتر بارونتيز 13 زائد 2 اونتر بارونتيز ديفيزي بار 3. يعني عندنا غادي غنخليو دوك الاقواس الخارجيين ما نمسوهمش، نديرو 37 ناقص، عاد نحسبوا الاقواس الداخليين اللي هما 13 زائد 12 نحسبوها هي الاولى كتساوي 25، ونخليو القسمه ديالنا يعني ديفيزي بار 3. عاد نتخلصوا من هاد الاقواس في الاخر، عندنا 37 ناقص 25 اللي هي 12 مقسومه على 3. في الاخر غتبقى عندي واحد العمليه اللي هي ديفيزيون، غادي نديرو 12 مقسومه على 3 كتساوي 4. اذا الان غادي نديرو واحد الخلاصه لهذا الشيء اللي درنا، هاد القواعد اللي شرحنا يعني بيلون on effectue toujours les calculs dans l'ordre suivant، يعني لوغد اللي كنحترمو دائما كنسبقو الاقواس لي بارونتيز هما الاولين، عاد كيجي ملتيبليكاسيون و ديفيزيون هما سوسون دي بريوريتير، يعني هما عندهم الاولويه بجوج على حساب اللي سابق من اليسار الى اليمين. ملتيبليكاسيون و ديفيزيون غادي نعتبروهم اون فامي، يعني في عائله وحده كنسبقوهم على حساب الاولويه. عاد كتجي لاديسيون او سوستراكسيون حتى هما غادي نعتبروهم اون فامي، عائله كنسبقوهم ايضا على حساب الاولويه ديالهم على حساب الترتيب.
الى عندنا يعني كنبداو بارونتيز هما الاولين، عاد ملتيبليكاسيون اي ديفيزيون، عاد لاديسيون اي سوستراكسيون. هذا هو لوغدغ اللي كنحترموه في الحساب. الى عندنا ان انشينمون دوبيراسيون في الاعداد، على الاعداد الصحيحه الطبيعيه والاعداد العشريه، كنسبقوا وكنحفظوا هاد بغيتكم تحفظوا هاد العباره هذه باش تعقلوا عليها مزيان، وبقاو حطوها دائما في الوسخ ديالكم. بيمداس، بيمداس يعني بارونتيز multiplication division addition soustraction، يعني لي كالكول entre parenthèses هما الاولين، عاد لي multiplication et les division en priorité يعني على حسب الاولويه، على حسب اللي سابق في العمليه، عاد لي زاديسيون et soustraction كنبداوهم هما دو غوش ا droite. exemple عندنا f égale 18 moins entre parenthèses 15 moins 7 fois 2 plus 6. غادي نديرو غنسبقوا لي بارونتيز هما الاولين، غنخليو 18 moins 15 moins 7 égale 8 fois 2 plus 6. عاد نديرو ايكال، عاد هنا غادي نسبقوا ملتيبليكاسيون هو الاول، يعني غنديرو 8 مضروبه في جوج هي الاولى غنحسبوها، يعني غنديرو 18 moins 8 في جوج هي 16 زائد 6. عاد نديرو هنا غتبقى عندي هنا سوستراكسيون الى اديسيون، كنبداو دو غوش ا دغوات، يعني 18 ناقص 16 كتساوي جوج، عاد زائد 6 كتساوي جوج زائد 6 كتساوي 8. اذا الان غادي نشوفوا ناتور دون اكسبرسيون، يعني الا بغينا نعرفوا طبيعه العمليه او بلا نوع العمليه اللي دارت، اللي درنا كنقصدوا بها ناتور دون اكسبرسيون. ممكن تلقاو سؤال فيه اشنا هي ناتور ديال هاد اكسبرسيون. مثلا لا ناتور دون اكسبرسيون كنسميوها سوم ولا ديفيرونس ولا برودوي ولا كوتيان، على حساب اي ديتيرميني باغ لا ديرنيير اوبيراسيون ا افيكتوي. يعني نوع العمليه اللي دارت كنسميوها اما سوم ولا ديفيرونس ولا برودوي ولا كوتيان، على حسب اخر عمليه دارت. غنعطيو اكزومبل، مثلا عندنا 3 زائد 5 مضروبه في 4 est une somme. علاش؟ car le dernier opération à effectuer est une addition. غادي نشوفوا علاش. عندنا 3 plus 5 fois 4 et la somme de quoi؟ de 3 et de produit de 5 par 4. يعني الا حسبنا 3 زائد 5 مضروبه في 4 غادي نسبقوا ملتيبليكاسيون هو الاول، اذا غنديروا 3 زائد 5 مضروبه في 4، 5 مضروبه في 4 كتساوي 20، اذا غنديروا 3 زائد 20 كتساوي، هاد العمليه كتساوي 3 زائد 20، 3 زائد 20 اللي هي 23. اذا اخر عمليه دارت هي 3 زائد 20 زائد شنو هو لاديسيون، يعني يعني le dernier opération la dernière opération à effectuer est une addition. هنا غنسميوها nature d'une expression une somme. مثلا الا كانت اخر عمليه دارت هي soustraction يعني عمليه الطرح غنسميوها nature d'une expression différence. الا دارت multiplication غنسميوها produit. الا دارت اخر عمليه هي division غنسميوها quotient. الان غادي نشوفوا لي زيكسبرسيون سو فورم فراكسيونير، يعني العمليات على شكل كتابه كسريه. مثلا عندنا a divisé par b اولا a sur b ايكال a divisé par b. هذه الكتابه هذه هي هذه نيت، سواء درنا كتبناها على هذا الشكل هذا a كيتسمى نيميراتور يعني البسط، و b كيتسمى دينوميناتور اللي هو المقام. Une expression écrite sous forme fractionnaire se traduit par une division et des parenthèses au numérateur et au dénominateur. يعني إلا مثلا عندنا واحد العملية على شكل كتابة كسرية، إلا بغينا نحولوها للقسمة العادية خصنا نديرو الأقواس. مثلا إكزومبل عندنا جي إيكال 12 زائد 20 مقسومة على أو 10 ناقص جوج، يعني في البسط عندنا 12 زائد 20. هنا إلا بغينا نحولوها للقسمة عادية كنديروا الأقواس، يعني البسط بوحدو اللي هو 12 زائد 20 بين قوسين مقسومة على المقام اللي هو 10 ناقص جوج، ونديروا 12 زائد 20 هي 32 مقسومة على 10 ناقص جوج اللي هي 8 كتساوي في الآخر 32 مقسومة على 8 اللي هي
4. اذا الان غادي نديرو واحد ريزومي لهادشي كلشي اللي درنا، واحد ريزومي ملخصه مزيان. enchaînement d'opérations en général عندنا sans parenthèse avec parenthèse nature de l'expression. sans parenthèse عندنا الا عندنا avec plus et moins اللي هما l'addition et soustraction كنحسبو de gauche à droite، هذه بدون اقواس، عندنا عمليه فيها بلس و موان. الا عندنا ملتيبليكاسيون اي ديفيزيون ايضا كنحسبو دو غوش ا دروات. الا عندنا مخلطه ميلونجي كنحسبو ملتيبليكاسيون اي ديفيزيون اون بريوريتي هما الاولين. اما الى عندنا لي زونشينمون دوبيراسيون افيك بارونتيز يعني بالاقواس، هنا كما شفنا في الدرس غادي نديرو ديما لي كالكول اونتر بارونتيز بريوريتي هما الاولين، هما اللي كيسبقوا يعني كنسبقوا داخل الاقواس، كنكومونسيو بالاقواس الداخليين هما الاولين. اما بالنسبه للناتور دو ليكسبرسيون هنا كما قلت لكم ديما لا ديغنيغ اوبيراسيون ايفيكتوي، الا كانت اخر عمليه دارت هي اون اديسيون كندير نسميوها سوم، الا كانت اخر عمليه دارت هي سوستراكسيون كنسميوها ديفيرونس، الا كانت اخر عمليه دارت هي ملتيبليكاسيون كنسميوها برودوي، اخر عمليه دارت هي لا ديفيزيون كنسميوها لو كوتيان. اذا في هذه الاثناء سنكون قد انهينا الدرس ديالنا. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى نكون فيدتكم شويه، وشكرا لكم على المتابعه. واذا كنتوا اول مره تزور القناه ديالي ما تنساش دير ابوني للشين ودير لايك للفيديو وضغط على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.